يابا حتى نسوي لكم هاي السمبوسة كلش هشة ويا العجينة مالتها وحشوتين 3 مختلفات. تابعونا. راح نجيب كاسة كبيرة حتى الشغلة تصير عندنا سهلة، وراح نخلي بيها طحين كوبين مال قياس، هذا واحد وهذا الكوب الثاني. واكيد لازم نخلي شنو طن ملح. راح نخلطهم كلش زين حتى الملح يتوزع بكل العجينة. وعندي هنا دهن سمن حيواني، اي نوعية دهن تقدرون تستعملوها، واذا عندكم زبدة هم تصير. راح نخلي من عندها 4 خواشيق ويا الطحين، وهاي حطينا الخاشوقة الرابعة والأخيرة. حتى تطلع عندنا العجينة كلش هشة ومقرمشة راح أفرك الدهن بالطحين. أنا دا أستعمل هنا ويسك حتى ما أوسخ إيدي، أبقى أقلب بيها إلى أن يصير عندنا العجين لونه على صفار، مو العجين الطحين لونه على صفار ويتغطى بكل الدهن. وإذا ما عندكم هاي الخفاقة نقدر نسوي بهالطريقة هاي، نلزم إيدينا شوية ونفرك بيها يمنى يسرى إلى أن يتلبس كل الطحين بالسمنة. وهسه راح أضيف فوقاها كمية المي، بس المي مالتنا دافي مو كلش حار، هيك دافي. وراح أبدي أخلط بيها إلى أن يصير عندنا عجينة مرتبة. راح نشيل الكاسة ونقلبها العجينة كلياتها برا، وهسه راح نبدي نعجنها تقريبا دقيقة إلى دقيقتين بس هيك تصير عندنا عجينة متماسكة ومرتبة وحلوة. بالكاسة راح أخلي شوية طحين، وراح أشيل العجينة أخليها همينة بالكاسة، وأكيد راح أرش فوقاها شوية طحين. وهسه هذه راح نشيلها ونخليها ترتاح، شو وقت ما نريد نقدر نستعملها. وأكيد لازم شنو نسوي تنظيفات حتى كل شيء تمام يصير. الحشوة الأولى راح نخلي بطاطا، راح نجيبها مغسولة كاملة، وأكيد راح نقشرها كلش زين. وهسه راح نقطعها بقطع نحاول تكون متساوية حتى كلها تستوي بنفس الوقت. وراح نشيلها ونخليها بجدر. فوقاها راح أضيف كمية زينة من المي البارد، ما نريد حار حتى تبدي البطاطا مالتنا تستوي من برا إلى جوا، لا أقصد من جوا إلى برا، اليوم دا أسحق هواية. ونخليها على النار. بين ما تستوي البطاطا راح نجهز الحشوة الثانية. كمية زينة لحم مثروم نخليها بطاوة حارة نار، ونضيف فوقاها رشة زينة فلفل أسود. وأنا راح أبرش فوقاها شوية جوز الطيب، مو هواية، كل شوية. بعد ما تحمر اللحم راح أضيف كمية البصل مالتي، مو هواية، شوية بكيفكم طبعا، عينك ميزانك اشتغل هنا. وراح نخليهم يتقلبون هواية إلى أن البصل مالتنا يصير لونه شفاف، ما نريد ينطبخ هواية. وهسه أخير شي نخلي الملح حتى شنو ما يذب المي مالت اللحم. وهسه راح نقلبه حتى بس يتملح ويصير عندنا نكهة طيبة. ملاحظة كلش مهمة، لازم اللحم مالتنا أو أي خلطة نخليها بكاسة ونخليها تبرد تماما قبل ما نحشيها بالعجينة، بعدين صعبة كلش وتتشقق وتنلاص. بهالأثناء البطاطا مالتنا استوت وصارت كلش سوفت، تشوفون شلونها. صفيناها من المي وراح نخليها هسه بكاسة. أكيد رشة زينة فلفل أسود، وهمين رشة زينة ملح. إضافة من عندي أنا دا أخلي هنا garlic باودر أو باودر مال الثوم، ينطيها طعم رهيب. وحتى هرسها راح استعمل اني جراس حتى لا تقولون ما عندنا ماكينة ما أدري شنو هاي السوالف، أي شي نقدر نهرس بيها الماش. إذا شفت القوام مالتها شوية ثخين خلوا لها شوية حليب وكملوا هرس. صار قوامها كلش ناعم. هسه راح افتحها على كل أطراف الكاسة حتى تبرد بأسرع وقت ممكن. هنا أنا عندي قطعة جبن شيدر أصفر جمدتها حتى أقدر أبقيها أطول فترة ممكنة. تدرون كورونا ما نقدر كل شوية نروح نتسوق، فالجبن أنا دا أجمده هالفترة. وراح أقدر هسه أبرشه، أو إذا صاير كلش قوي أقدر بسكينة أقطعه بهالطريقة هذه كلش سهلة. هسه راح نجهز العجينة مالتنا. راح نخلي طن طحين على الميز مالتنا، نجيب العجينة ونخليها فوق الطحين، وهمين راح أخلي على الوجه مالتها همين طحين، أهم شي ما تلزق عندي العجينة. وهالمرحلة هاي راح أحاول أفتحها إلى أقل مستوى ممكن، أريدها كلش خفيفة. إذا شفتوها تصغر كل شوية وتنشد خلوها ترتاح دقيقتين ورجعوا فتحوها مرة ثانية، أوكي، إلى أن تصير عندكم كلش خفيفة. باستعمال قطاعة دائرية راح أقطع العجينة كلها وأسويها حلقات متساوية. راح ناخذ عجينة راح أشد الطرف مالتها نسوي مثل الجيب بهالطريقة هذه، وراح نخلي بيها كمية الحشوة مالتنا. أول وحدة راح أسويها باللحم المفروم، هاي زايدة نذبها بعيد. وهسه راح ابدي اقفلها كلش زين، تشوفون شلون ما راح ابقي بيها اي هواء، من اذا صار بيها هواء راح تنفجر وتنفتح عندي. وهسه راح نكذل الطرف، انا ما اعرف راح نعطيها لامي هي راح تكذلها. باعوا شنو سوتها عاش سيدك يوم تخبل. شيلها ونخليها بصينية ونخليها بالثلاجة. الحشوة الثانية راح اخلي بيها كمية زينة من الجبنة الشيدر الصفراء او اي نوع جبنة عندكم يشتغل. واكيد همنا راح نقفل الاطراف كلياتها ونسدها كلش زين، واني راح نعطيها لامي تكملها. الحشوة الثالثة بعد ما بردت هي الماش بوتيتو، راح نخلي كمية زينة من الماش داخل العجينة. راح ندوسها ونوزعها زين ونبدي نسد الأطراف كلياتها. إذا أكو فد زيادة هي راح تطلع من تدوسون أنتو الأطراف، راح تطلع عندنا زيادة لأن الماشي قوامه هش وكلش سهل باللف. هاي زايدة راح نشيلها ونسد الأطراف كلش زين بعدها. وأكيد راح نعطيها لأمي هي راح تسويها. طبعا أكيد ذولا صاروا جاهزين، نقدر نخليهم بالثلاجة إذا راح نقليهم بعد شوية، أو نقدر نجمدهم إذا راح نقليهم بعد شهر أو شهرين.
وعلى السريع راح نسوي تنظيفات مالتنا حتى شنو الشغل يطلع عندنا مرتب ونظيف وما حد يحشي علينا. عندي هنا زيت حار، مو كلش حار، حرارته وسط، بس شنو من اخليهم هيك يبربقون. تشوفون شلون؟ هذا المطلوب. اذا خليتوه زيت كلش حار ما راح يطلعون كريسبي مقرمشين، لان يعني بعد بيهم رطوبه. فلازم مالتنا الزيت يكون حرارته وسط، ونقليهم تقريبا 3-4 دقائق الى ان يصيرون عندنا كلش كريسبي. هسه راح نشيلهم ونخليهم على ورق بي كلينكس حتى شنو ينشفون تماما من الزيت. نجيب صحن ونخلي عليه شويه كلينكس، وهسه راح افر السمبوسه مالتي على الاطراف مالتها واخلي فراغ بالوسط. كاسه صغيره راح اخلي شويه لبن، صوص، كاتشب، اي شيء عندكم يشتغل، شنو اي شيء تحبوه خلوه عادي، انا احب اللبن وياها. وراح نخليه بالوسط يطلع عندنا هيك الوان مختلفه فيكه. هذا الطبق مالتنا صار جاهز. لا دقيقه نسينا شنو، كلاوات العيد، راح نخليه شويه بصل اخضر. هسه الطبق مالتنا صار جاهز. ها شلونه. وهسه صار وقت شنو نجربها. اختاريت هذه، بسم الله. بيها جبن. شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفة. مع الله.